باش نعملوا كيسات تحليه، باش نعملوا بال banane وال caramel، بنين بنين برشا. اول حاجة نحضر الكيسان نتاعي. اول حاجة بعد عندي بيس بشكوتو رحيتو، اي نوع بشكوتو تحبوه رحيتو. وخذيت مغرفة كبيرة، هذايا 150 جرام بشكوتو، وهذه مغرفة متاع ماكلة زبدة ذوبتها وباش تصبها على البشكوتو. يلزم البشكوتو يولي بسبس هكا، ما تحطوش برشا زبدة، راي اذا تحطوا برشا زبدة يولي يابس، نحبوش برشا، احنا نحبوه هكا يولي نقولوا احنا مبسبس هكا. هو déjà المغرفه ما حطيتهاش الكل الزبده. تو هذا باش نصبوه في القاع نتاع الكيسان. حاولوا ما نهلكوش الكيس. كل واحدة نحط فيها 3 مغارف تاع قهوة، كل واحد والكبر الكاس نتاعو، راهو مش الناس كل كيف كيف. شوية هذي نحطو كيساننا على جنب. توا خذيت 150 جرام سكر باش نعملو، نحطو على الغاز ونرجعو كيما الكراميل. وعندي 2 مغارف كبار حليب باش نحط عليهم مغرفة نتاع قهوة نشاء مايزينا، هذا باش نحطو بعد فوق الكراميل نحضرو. توا باش نهز هذا نحطو على الغاز. توا شفتوه اغزلو كيفاش ولا، ما نخليوش يغمق برشا راهو يجينا مر. توا قد ما حطيت سكر باش نحط حليب، مثلا حطيتو كاس سكر تحطو كاس حليب، تخلوه يذوب بشوية. الحليب يلزمو سخون، رد بالكم ما تحطوش الحليب بارد راهو يجيكم على وجهكم، رد بالكم. هذا هو الكراميل باش نصب عليه الحليب سخون، وبعد باش نحط عليه مغرفه كبيرة زبدة. تحل تو باش نصب الحليب راهو دافي، بسم الله، ما تخافوش ما تخافوش، بشوية بشوية. وليت علاش قلت لكم راهو يفيض، ما تخافوش، حركوا ديما ما تخافوش. توا هذا الكراميل حضر. توا باش ناخذ 2 flan، 2 كعبات flan، باش نخدموها مع بعضها. توا باش نحط معاه ال crème chantilly، déjà حضرتها من قبل. عملت sachet اني ساي. تو باش نبدا نخدم الكيسان نتاعي. تو اني باش نخدم كيس ونكمل كيسان الاخرين وحدي باش ما نطولش عليكم. عندي ال banane حطيت عليه شوية قارص باش ما يكحالش، نحطو هكا. بعد نحطو في الوسط، خاطر هي تو متسمية على ال banane. ان شاء الله تعجبكم الوصفة وتبارتاجيوها. اذا كان اول مرة تدخلوا قناتي ما تنساوش تعملوا abonner. تو باش نحط ديك الكريمة نتاع ال flan. دوم يلزمهم يتحطوا في الفريجيدير راهو. تو باش نحط الكراميل من فوق. مازال الكراميل راهو مازال سخون، كي يبرد يسمر. حبيت نسرع باش نوريكم تاني. وتوا باش نكملو نزينوها، هذه اختياري راها. وهذوما كيسان يحضروا، صحة لكم وبالشفاء.